نقول ما تنساوش مونيتات. اييه الكومنتيرات اييه. ولا نقول like اوسع. قول لي عجبك. ولا تجيني نفرزها. اش نقول اش نقول؟ ما تنساوش like وشجعونا شجعونا، ما تنساوش like، شجعونا شجعونا، ما تنساوش لايكات، شجعونا شجعونا شجعونا، بارك الله فيكم، شجعونا، ما تنساوش لايكات، ما تنساوش لايكات، شجعونا شجعونا. ولي الحمد ولي الحمد. البنات غندير واحد التصويره مع الجبوج. شو ولد خالي راه مشى ضرب الجلابه والبلغه وتفركس ليا يا لالا، كلشي تفركيس وسليت في الطوبيس. ها نتوما البنات راه كنتصور مع هاد الجبوج، عجبني نتصور معاه. ها هي الشجرة هادي، جيت غندير معاها تصويرات وندير معاها فيديو. مشاهدكم البنات في البادية، الهواء نقية، الله يا البنات الهواء نقية، ما كاين لا تلوث لا حديد لا والو، كاين غير الماعز الغنم البقر وشي ناس عندهم شي جمال، والبيئة ناشفة والهواء ناشفة، ما نقولش لكم. شوفوا ولد خالي، شوف ها هو جاي، ها هو لا لا ضرب البلغه، شوفوا البلغه، شوفوا على مولاي السلطان. شوفوا البلغه يا لاله، شوفوا البلغه والتشامير، شوفوا البلغه، شوفوا البلغه، ها انتم ها انتم حاطه راه كيشير. وبلاتي غندير معاه واحد الفيديو، غنسالي وندير معاه واحد الفيديو. المهم البنات كيف قلت لكم غنسالي وغندير معاه واحد الفيديو. ها هو ضرب البلغه تبارك الله، والجلابه والحطه يا لاله والتفركيس ان شاء الله. المهم خليكم معايا، ما تنسونيش باللايكات ديالكم والتشجيعات ديالكم وال partage ديالكم. صافي محمد اش كدير؟ كنت في الزيتون. الزيتون ياك؟ اييه محمد، هاد الزيتون هذا تبارك الله الا طحن كيكون واحد الزيتون واعر ياك؟ واعر حار، هو حار ولكن كيداوي. حر من الزيتون ديال الموق، انا داوي معاك حر منه. واعر واعر. ما من الزيتون الزيت سوق الحلال لقيت منه الزيت. لا هو راه الزيتون ديالو راه مزيان المصارن، مزيان لكلشي كلشي. واحد كون مثلا ديروا شي حصيره وتحتحتوه شكون فارغ الواير. دابا المشكلة عندك ما كتساليش انت. البهيم انا بغيت نحيد. دابا انت المشكلة كتبقى تابع البهيم بزاف. تابع البهيم تنعود فيه مثلا ياك. اشنو قلتي؟ غتبقى تابع البهيم تتولي اش؟ تعود بهيمة. تتولي بهيمة. البهيمة يبقى بهيمة. لا وحاشا. ولا ما تقراو الناس تقراو تزيد قدام التراجع الله ولا غادي. لا ولكن الحمد لله الانسان اللي كيعرف يسير محالة ويسير على محالة ومقابل بهيمو ومقابل ارضو راه تبارك الله عليه. داكشي اللي كاين من عندك. اييه الله يحفظك لهلا يخطيك. ها انتم ولد عمتي راه نتف ليا جبوج، ها هو خاصنا نجمعوه باذن الله. وتحية لولد عمتي العزيز اللي دخل معايا في الفيديوهات مرة ان شاء الله غتبداو تشوفوه مرة ان شاء الله باذن الله يا ارحم الراحمين. وكنتمنى يعجبكم هاد الفيديوهات اللي درت معاه خواتاتي خوتي باذن الله. مرحبا بكم والف مرحبا. يلا خليت لكم الراحة، السلام عليكم. يلا محمد قول لهم السلام عليكم. السلام عليكم، الله يعاونكم. دعي معاهم، دعي معاهم. الله يهون عليكم. امين. والله يحفظكم. امين. وبغينا ما نمشوش ما تشوفوهاش. امين. بغينا طريقكم تكون منقيه من الشوك. امين. شعبي العزيز. انت شنو شعبك العزيز؟ والحمد لله، الله يخلف عليهم، الله يكثر خيرهم. سالينا من عند دار خالي وغاديين دابا في حالاتنا. المعيزه اللي هي كتاكل في ديك السدرة، واحد المعيزه شو كتاكل في واحد السدرة كتجبد تبارك الله. والله الا دايرة بحال الغزالة ما شاء الله تبارك الرحمن. ايوا دابا خوياتي يا الحبيبات يا كنتي تسافريتي ما عندناش كنرجعوا، ما عندناش كندوروا. يلا صافي. ايوا دابا رحنا غاديين في حالاتنا للدار، تغدينا كلينا كسكسو الحمد لله، تهلاو فينا الله يكرمهم، بدلنا الجو الله يعطيكم حتى نتوما شي جو زين تبدلوه. وراجعين في حالاتنا يا الحبايب ديالي. الزيتون جمعتوه ياك؟ زيتي الزيتون؟ لا والطاقيه وساكنين واحد التصويره صافي وديو اللحم وقول هذا شكون هو. نشوف بدا نسجل كي داير هذا ولد خالي راه فيه ال mood ديال الضحك، والله حتى فيه ال mood ديال الضحك راه كيشير. قول ديروا like، ديك كيقول لكم تعالاو. قول ديروا like، ديروا like، ديروا like، ديروا like، like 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 like. امي السلام عليكم. السلام. امي شتك مالك، شتك بحال ولي مصدومة بحال. لا لا لا، ما مصدومة ما والو، كلشي بخير وعلى خير. على خير. كلشي هو هذاك. واش يكون هذا اللي بغى يصدمني؟ هذا اللي غيصدمني باقا ما تزاد من كرش امو. كاينه ولا لا؟ كاينه. قولي الحقيقة. حيدي عليا امي طالع على الدم. حنا جينا شفنا العائلة. غلاطيت اخواتاتي شفناهم، وكاين واحد السيد كان توفى في نفس الوقت، الوالدة عزاتهم، وغادي نمشيو عاوتاني عند العائلة ديالها الاخرى. ما بغيتش نشدهم معايا، قلت اللهم نبعد عليهم ونهضر معاكم. وكثر المرض وكثر سبحان الله العظيم هذا العام هذا، الله يلطف وصافي، الله يخرجوا بخير وعلى خير. الله يخرجوا بخير وعلى خير، زعما الله يلطف وصافي. جيت لهنايا كيعاودوا لي على العجاج اللي جا، عرفتي دا الوراق ديال الشجر، دا الشجر، دا اللي مسقف بالقزطير دا ليه القزطير، اللي داير شي عشه داها ليه، اللي داير شي كانون داه ليه، فرارا كلشي الدنيا عندهم، الله يستر وصافي. وما طيحاش الشتا وما صاباش، والله يلطف بينا والله يعطينا الشتا والله يعطينا المطر، الامطار ديال الخير يا ربي. والمهم مشاو نزورو شي ها هي طلعه هاد الطريق. البصمة البصمة. هاد الواد هذا سميتو واد زامرين، واد زامرين. حنا معودين فيه هنا، مرة تيكون عامر، خاص وقت الشتاء ما يقطعش الانسان، ما يقدرش الانسان يطلع منه، عامر عامر هنا دفله وسميتو الخرواح، والخرواح راه ملي كيعمر كيطلع الماء حتى لهنا كيطلع الماء. شتي حنا طالعين في هاد العقبة غنطلعو في دير طالع عالي. مالا شنو عندها؟ 12 طاحت مونتي دوك تشوفيها مشى الهجيه كاملة. يا لطيف يا لطيف، وخيتك كبيرة يا لطيف يا لطيف. من البقرات. السلام عليكم، السلام عليكم. شفناك بالرحمة، شفناك بعين الرحمة، كيف شفناك كيف نخليوك ان شاء الله تولي تور وتكبر يا العزيز والحبيب. ها كي داير؟ لاباس عليك؟ اش اخبارك؟ اش كتعاود؟ لا راه مخلوعه، خايفة على ولدها، خايفة على ولدها. واش ضعيف اول ما نشوف. السلام عليكم. وعندك تسيب وتمجياني. هاد البقرة ديال خالي، هاما هادي مسكينه والده، شوفك شافتنا كنلعبوا مع ولدها خافت. وهذا اجي هذا راه عجل، هذا راه عجل اللي بالك كنقول ليه انا بقرة. ها البقرة هاي اللي كتاكل، وها العجل تبارك الله، شفتو بعين الرحمة. هاد الفليسات اللي كيجيو حداها ما تخافش تعفط عليهم البقرة. شوف عجل، ماشي عجل، شوف غنمشي درك عاد مرت ولد خالي. اليوم عاد مرت ولد خالي البنات، هادو البقيرات ديالها. والماكله قال لك غالية، كاملين كيتشكاو من الماكلة، قال لك كنوكلوا البهايم وكيبقاو همايا، قال لك ما الا وكلنا البهايم نبقاو حنا، كلنا حنايا غيبقاو البهايم، ولكن مساكن مشبتين بالبهايم ديالهم ما عندهم ما يديروا. راك عرفتوا الناس في العروبية، العروبية بلا بهايم راه ماشي عروبية. علاش الدين؟ بصح كاينه، كلامك صحيح. واحد باغي تيدير لاباس وما فكرش في الوالد اش عندو. هذيك هي المصيبة الكحله، هذيك هي المصيبة العظمى. امين امين. واحد والله الا تعقب عليه داك الشيء اللي دقز. يلا يلا تعقب عليه، قال لي قال لي والله لا حشومه عليكم، قال لي الحاج راه عقب عليه داك الشيء اللي. السلام عليكم الوليد، سير كدير؟ انت كتشوفي المحكم والله. انا ولدت 10 الاولاد وما كندري الطرف على راسي. ياك هادشي الوالد. نشوف نشوف نشوف. تبارك الله تبارك الله تبارك الله. لا تبارك الله ما شاء الله، الصحة هادي. لا الوليد باقي صحيح تبارك الله. شوفوا شوفوا. انت سعيد خويا، شوف تفرج. انت الوليد راه كيصيف الدري. هذا هو الدري اللي كان يصيب، راه كملو وكيلوح فوق منه. قول لي بعد الوليد، بغيت نسولك، هاد التراب علاش كتلوحو فيه؟ باش ما يديهاش العجاج. باش ما يديهاش العجاج. سمعنا ان غادا تجي شي عاصفة، واش بصح ولا؟ قالت الشواف. هذيك الشوافه اللي سميتها، هذاك شكيت فيها ماشي شوافه. ديالكم نهار 11 هي كارثة، هي راه هي الكارثة. الله يعطيها كارثة ديها ان شاء الله. من نهار اللي شنا ما شنا نهار الابيض. ها انت سعيد، ها تكلم. عرفتي الوليد مع من داوي؟ الوليد راه داوي مع خويا كاين برا. هات الوليد ولد 10، هات 10 الاولاد، 10 الاولاد. هذا هو راه مغدد على هاد 10 الاولاد، ما كرهش يبدا يعطيهم بهاد الباله هادي. 10 وشو خلاوها قول الباله. سمعتوا المتتبعين، الوالد اليوم راه شبع فينا معيور، قال لك ولدت 10 في الاخر وليت نهز في التراب وندري. كتقولوا له 10. لا اله الا محمد رسول الله. وتبارك الله عليه راه كينيش. حتى الولاد ها. الله يخلي لك صحيحتك باش تبقى ديما تهز التراب والدريه. الله يخلي لك الوالد صحيحتك. لا اله الا محمد رسول الله. انا نخاف لداك العجاج يجي ويدي التراب. هذا الرسوم. غيترش هاكاك. ايه يا مولا 10 الاولاد. ما يمكنش، ما جات على 10 ولا على راه مزيان، ما يمكنش، حرام نطعن. كارات ديال الوالد هادشي. لبتي كارات ديال الوالد صيف السطوان. هنا فين كيدير البهيمات وكيدير النعيجات والمعيزات. فين ما بقاو لا نعيجات لا معيزات لا والو، حاجة ما بقات، بقات غير رحمه ربي. والله راه خدام مسكين كيصيف فيه، عرفتي راه كان طاح. الوالد قال لي راني كنحلم. على الله وعسى ترجع عنده النعجه والمعزه. صافي الوالد دابا انت درتي بحال هكا كيفور على رنا في الدومه. لا لا لا، كاينين الناس باقي المؤمنين على وجه الارض. اييه كاينه الحمد لله. سنين نشوفوا من حالنا وشفنا معزات. اسمعوا راه قال لكم الوالد لا كاين شي محسن يشري ليه معيزات ونعيجات يحطهم في هذا السطوان اللي راه كيصيب. هو ما عندناش.